هذه القصيدة هي للثوار الذين أضاءوا شعلة الثورة الفلسطينية في منتصف ستينيات القرن الماضي. أهديها لكل ثائر لبناني وفلسطيني، ولكل ثائر يدافع عن حق مسلوب في أي بقعة من بقاع الأرض. هبوا وقاموا كالنجوم أناروا ليل الهزيمة بالرصاص وثاروا، حملوا الحياة على الأكف وعاهدوا وجه السماء على المسير وساروا، بالكهف حطوا والبنادق زينة كوفية فوق الوجوه ستار، والأخضر الخلاب لون قميصهم صار الربيع من القميص يغار، والأخضر الخلاب لون قميصهم صار الربيع من القميص يغار، كل الورود تفتحت لعناقهم بلقائهم كم حرت يا آذار، والشمس باتت تختفي بظهورهم للشمس نور ظلهم أنوار، رسموا الطريق إلى الخلاص بروحهم فرفاتهم للملهمين مزار، وتعلم الأحرار من طلقاتهم خير الدروس فإنهم أحرار، ثوار شعبي للمدى أنشودة شرفتم التاريخ يا ثوار.